يعتبر شاطئ طرفايا من أجمل الشواطئ في المغرب، حيث تمتد رماله الذهبية على طول الساحل الأطلسي، مما يجعله وجهة مثالية للسياح والمصورين على حد سواء. يتميز الشاطئ بجوه الهادئ ومناظره الخلابة، مما يجعله مكاناً رائعاً للاسترخاء والاستمتاع بجمال الطبيعة. أما عن كازا ديل مار أو بيت البحر، فهي قلعة تاريخية تقع على شاطئ طرفايا، بنيت في عام 1882 بأمر من المستكشف الإسكتلندي دونالد ماكنزي. كانت القلعة تستخدم كمركز تجاري من قبل شركة الغرب إفريقيا، وكانت تهدف إلى تعزيز التجارة بين المغرب وبريطانيا. تاريخ كازا ديل مار مليء بالأحداث المثيرة، حيث كانت القلعة تحت سيطرة البريطانيين لفترة من الزمن قبل أن يتم شراؤها من قبل السلطان الحسن الأول وتقديمها للسكان المحليين لإنهاء الوجود البريطاني في المنطقة. ومع مرور الزمن، تعرضت القلعة للإهمال والتآكل بسبب الأمواج العاتية للمحيط الأطلسي، مما جعلها في حاجة ماسة إلى الترميم. في عام 2014 أطلقت وزارة الثقافة مشروعاً لترميم القلعة وإعادة تأهيلها، بهدف الحفاظ على هذا المعلم التاريخي وتحويله إلى مصدر للتنمية الثقافية والسياحية في المنطقة. يعتبر كازا ديل مار جزءاً لا يتجزأ من الذاكرة الجماعية لسكان طرفايا، ومصدر فخر لهم، حيث يعكس تاريخاً طويلاً من التبادل الثقافي والتجاري بين المغرب وبريطانيا. تعد القلعة اليوم رمزاً للتراث المعماري والتاريخي للمدينة، وتستقطب العديد من الزوار الذين يأتون لاكتشاف جمالها وأهميتها التاريخية. إن ترميم كازا ديل مار ليس فقط للحفاظ على التراث، بل أيضاً لتعزيز السياحة في طرفاية وجعلها وجهة مميزة على خريطة السياحة المغربية. من فضلكم، لا تنسوا الاشتراك في قناتي لمزيد من الفيديوهات الرائعة والمشاهد الخلابة. شكراً لدعمكم.